وصفة اليوم معمرة زيادة بنا، طاجين اللحم ولا الدجاج بالخضرة وفوقها واحد الخبز رقيق خفيف وبنين. اول حاجة راح نصنعو خبزنا، وفرينة ماما هي اللي توالمنا، ولا T55 هي اللي تليق وصفتنا. خديت كاس معمر، زدت عليه نص مغرفة صغيرة خميرة، فتي تاع عسيلة، مغرفة صغيرة ملح وزوج مغارف كبار زيت زيتون. لايم برك غير بالحليب، والقوام لازم يكون طري وما يتلاصق. نجوزو للطاجين، راح ناخد كوكوط باش نضمن يطيب لي اللحم، تقدروا تستعملوا ايضا الدجاج. راح نقليه مليح ونحمرو في شوية زيت، زدت عليه زوج بصلات مقطعين، نتبل بالملح وراس الحانوت. راح نغلق الكوكوط بلا ما نمرق والنار تكون قليله. كان عندي شوية لحم مرحي، درت الملح والمعدنوس ورحيت بصيله مع فلفل احمر، صفيته وزدتو، عجنتو، كورتهم وجوزتهم في شوية زيت. اللحم تاعي بعد ما طاب بلا تمراق زدت له الخضرة اللي كانت عندي، حطيت la sauce tomate والماء تاع البصل والفلفل اللي كنت صفيت، نغلق ونخلي يطيب. حطيت في الطواجن تاع الفخار، ستفت les boulettes، ودرك ما بقى لي غير نفتح عجينتي رقيق ونغطي على الطاجين، ندهن بالصفار ودردرت الزرارع ويروح 20 دقيقة للفرن يتحمر الخبز تاعي ويصبح جاهز. جا مجمر كيما يحب الخاطر، طايب زبدة ومعمر بنا، لازم تجربوه وتمدوا لي رايكم. À d'autres recettes، سلام.